السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بيكم في قناة سكوير براكتس. عملنا الفيديو اللي فات عن ايه هو الفرونت اند ديفلوبر وايه هو الباك اند ديفلوبر. النهاردة هنتكلم اشتغل فرونت اند ديفلوبر ولا الباك اند ديفلوبر احسن، انهي فيهم احسن، الفرونت ولا الباك؟ هي مفيش حاجة اسمها كده، يعني مفيش حاجة يجي حد يقولك ايه لا ده تشتغل باك اند احسن علشان ده الباك اند بيقبض اكتر من الفرونت اند. لا، مفيش الكلام ده خالص. الفرونت اند انت بتشوف انت عايز تشتغل فرونت اند ولا باك اند. انت ميولك رايحه لان انت تتعامل مع ديزاين وان انت تخلي الموقع يبقى ريسبونسيف، يبقى شغال على الموبايلات واللابتوب واي نوع من الديسكتوب، ولا عايز تبقى انت شغال مع الداتابيز والسيرفر والفانكشناليتي اكتر والحاجات دي. يعني انت ميولك رايحه لفين؟ وده مش بينطبق بس عن الفرونت اند والباك اند، هو عموما كل واحد عشان انت تشتغل لازم تشتغل الحاجة اللي انت ميولك رايحة لها والحاجة اللي انت بتحبها. ما ينفعش يكون حد شغال حاجة، يعني احنا عشان المجال اصلا بتاعنا محتاج مجهود، يعني انت كفرونت اند ولا باك اند انت محتاج مجهود وتشتغل على نفسك كتير، وكل شوية حاجات بتطلع جديدة. فمش اللي هو هنتعلم لغتين ثلاثة وهنلاقي في الاخر خلاص انا كده بقيت فرونت او انا كده بقيت باك فخلاص اتعلم واكتب وخلاص ومش مشكلة يعني. لا، انت من الاول لازم تبقى انت حابب الموضوع، يعني عشان انت بعد كده في عشان بعد كده في يعني في تكنولوجيز كتيرة بتطلع في مشاكل وانت بتشتغل فيها، بيطلع لك فيها ايرورز، فلازم بتاخد وقت علشان تهندل المشكلة دي. طب ايه السبب؟ طب ايه؟ ممكن حاجات في الاخر بتطلع بسيطة خالص. في يعني كفرونت او باك كل واحد ليهم، يعني كل واحد ليهم الصعوبات اللي بتقابلهم وهم بيشتغلوا. فلو كل واحد مش حابب الشغلانة او ميوله مش رايحة لها مش هيدي فيها او مش هيكمل فيها في الاخر. فمحدش يروح مثلا ان يقول ان الباك اند بيقبض اكتر من الفرونت اند. لا، انت لو فرونت اند شاطر وثابت نفسك هتاخد زيك زي الباك اند بالظبط، فمفيش الموضوع ده خالص. بس حتة ان انت تشتغل في الحاجة اللي انت ميولك رايحة لها، علشان المجالين بتبقى فيها تطورات وحاجات كتيرة جدا. لو انت ميولك مش رايحة لها لما تيجي هتذاكرها مش هتبقى يعني مش هيبقى عندك الشغف ان انت تعرف معلومات جديدة. وكمان لما يقابلك ايرورز، لما يقابلك مشاكل، وهي اصلا الشغل بتاعنا هو كله احنا بنحل مشاكل فيه، يعني هو كله احنا بنعمله وبيطلع مشاكل علشان نحلها. فلو هو كل واحد بيعمل الشغلانة بس هو مش حاببها هيكرهها جدا ومش هيكمل فيها. تمام. ويا رب يكون الفيديو يكون بسيط ويكون وصلت بس المعلومة. وان شاء الله لو في اي حد عنده كومنتس يكتبها لي تحت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.